ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. بصوا يا جماعة، بصوا الصلصة، بصوا عاملة ازاي، بصوا ايه اللي جواها، بصوا. بصوا ده من جوه في البرطمان نفسه من جوه. بصوا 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 كمية السموم، كمية قلة الضمير وقلة الأخلاق، وعايزين يكسبوا فلوس على صحة الناس. ايه ده؟ ايه ده؟ أنا مش فاهمة ايه ده؟ ايه القرف ده؟ بجد أنا مش فاهمة. ده انتوا هتقابلوا ربنا ازاي كده؟ ده انا بص هفتح لكم البرطمان كمان دلوقتي، بس ثواني. بصوا التكه بتاعته اهي، بصوا. بصوا الصلصه عامله ازاي اهي، ريحتها طبيعيه عادي، بس بصوا. بصوا عامله ازاي. بصوا بقى هنزل لكم المعلقه، شايفين المعلقه اهي اهي. بصوا بصوا قدامكم، بصوا. بصوا كميه القرف، بصوا كميه القرف. بصوا اهي. ايه ده؟ بالذمه ايه ده؟ بالذمه ايه ده؟ ايه ده؟ يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ يعني ده ايه؟ انا والله ما فاهمه، انا مش عارفه ده ايه. ايه القرف ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا جماعه حافظوا على صحه ولادكم، وما تجيبوش الصلصه من بره تاني، اعملوها انتم في البيت، اضمن ليكم واضمن لولادكم.